السلام عليكم. غنبداو الكور ديال لاناليز فينونسيير. لاناليز فينونسيير كيما كايناش هي اون ديسيبلين اللي هي كبيره في دي زونسوم دي ديسيبلين اخرين. الا قلنا لاناليز فينونسيير ولا بد من ندويو على الدياغنوستيك. لاناليز فينونسيير هي واحد المجموعه ديال لي ريفليكسيون دي طرافو. هادوك لي طرافو كيمكنونا ان الشركه كنعرفوا ليطا ديالها، كنعرفوا ليطا بالضبط ليطا سونتي ديالها. اما الدياغنوستيك هو مجموعه ديال لي تريتمون ماتيماتيك، عباره يا اما كيكونوا بيلون سي بي سي. هاد المجموعه هادو هما اللي كنخدموا بها في لاناليز فينونسيير. اذا نقدروا نمثلوا لاناليز فينونسيير بحال واحد لو كور. هذاك لو كور مالو؟ هذاك لو كور اللي كيكون ان كور ديال النوم، ياك لو كور ديال النوم كيتكون من دي زورغان. هذوك لي زورغان غاديين بواحد لو نيرف للمخ. نقدروا نقولوا ان كل ديسفونكسيونمون ديال هذاك لورغان دياغنوستيك كيمشي للسونتر. هذاك السونتر المخ اللي كنسميوه سينا السيرفو هو لاناليز فينونسيير. اذا الا بغينا نقولوا الدياغنوستيك هي لاكسيون اللي كتيدونتيفي لو ديسفونكسيونمون اترافير دي سيمبتوم اي دي روبير. الا كان الجسم انفيكتي كيصيفط لنا السخانه. اذا حتى هاد الدياغنوستيك ملي كيكون شي مشكل في الداخل ديال الشركه ديال اون انتربريز، كيكون شي مشكل كيصيفط لنا علامات باش نديرو شي اجراء. اكزومبل، عندنا واحد لونتربريز وعندنا فيها عندنا اون انتربريز، وهذيك لونتربريز فيها مثلا لي زاكتيفيتي و لي ريزولطا. ديما لاكتيفيتي احنا كنخدموا كنشوفوا لي زاكتيفيتي و لي ريزولطا. فهاد لي زاكتيفيتي و لي ريزولطا الا كان مثلا عندنا الشيفر دافير مثلا مهود، هذا راه دياغنوستيك كيكون عندنا كتخرج لنا ريزولطا نيجاتيف. اذا هذا كيأثر على ليطا دو سونتي ديال لونتربريز ولا لا بيرفورمانس. اون انتربريز بيرفورمانس هي بيرفورمونت هي اون انتربريز اللي كتكون عندها جميع كتكون دي بيرفورمانس كيكون عندها هادوك لاكتيفيتي لي ريزولطا كيكونوا بوزيتيف. هنا غادي ندوزو هاد لا فاز الانتروداكسيون. غندخلو ندويو على شكون هما اللي كيهتموا بلاناليز فينونسيير. الا جينا نشوفوا شكون اللي كيهتموا بلاناليز فينونسيير، غنلقاو لي ديريجون اللي هما المسيرين، لي زاكسيونير اصحاب رؤوس الاموال. عن طريق لي زاكسيونير كيكونوا معروفين عن طريق اشنو؟ كيكونوا معروفين عن طريق الديفيدون اللي كيخرج ليا. غادي نحسبوه في واحد المرحله. لي كريونسي لي بريتور هما الفورنيسور واصحاب اليدات حتى هما كيكونوا مهتمين بداك الشيء. ولي سالاريي عندنا لي سالاري اللي ما كانش اونتربريز بيرفورمانس كتكون واحد ديفايونس كيقدر لي سالاريي كيقدروا ياكلوا عصا. كيكون عندهم واحد المشكل انهم ما كيتخلصوش. والسالاري في نفس الوقت هما دي بينيفيس بور لاكسيونير، وهما يقدروا هما يشريو لي زاكسيون وليو في داخل الشركه. اذا كيهتموا بهم. ندخلوا للسيكل ديال لونتربريز. كاينين ثلاثه معروفين: ليكسبلوطاسيون، انفستيسمون، فينونسمون. هادو كيكونوا معروفين. ديكسبلوطاسيون هي ملي كندير بيان سيرفيس. لانفستيسمون هو ملي كندير واحد كنستثمر في شي حاجه بحال لي بيان ديكيبمون كنجيبو داكشي. و السيكل دو فينونسمون، السيكل فينونسمون هو ملي كيكون عندي شنو؟ كيكون عندي كنفينونسي بالفلوس كابيطال ولا اللي كان على حسب اللون تيرم ولا الكور تاعو. ما بين لي ديمارش اللي كيكونوا في لونتربريز ديال لاناليز فينونسيير كتكون عندي لا كوليكت دانفورماسيون، هي اللي غنشوفوا ملي غنجيبوا البيلون سي بي سي. المرحله الثانيه كتكون عندي لاناليز. ملي كتكون عندي لاناليز كندير لي غوتريتمون غادي نشوفهم كيفاش كيتخرجوا في هذه الحصه. الثانيه كنختاروا لي زوتي اللي عندنا هما لي سو ديتاج جيستيون. كيكون فيهم اشنو؟ تي اف ار، وكيكون فيهم كاباسيتي دوتو فينونسمون. تما هادو غنحسبوهم. هادو كلهم كيدخلوا في لو دياغنوستيك، اون بارتي دياغنوستيك.
واخر حاجه كنديرو هو كنشدو هادوك الشيء اللي خرجنا، كنديرو طرافو د سانتيز، هو اننا كناناليزيو ليطا ديال لونتربريز، ومننا كنقولوا واش هاد لونتربريز بيرفورمونت ولا لا. ما بين الحوايج اللي كتكون مهمه في لونتربريز هي مثلا لا ليكيديتي ولا سولفابيليتي. لا ليكيديتي ولا سولفابيليتي هادو كيكونوا بحال كندخلوهم في الاجراءات ديال لوبجيكتيف ديال الدياغنوستيك، لان مثلا ليكيديتي خصها تكون عند لونتربريز باش دير فير فاس على شيونس. الا عندك سولفابيليتي يعني السولفابيليتي ديال لونتربريز انها فير فاس او زونغاجمون كا دو ليكيداسيون. كتكون عندي ليكيداسيون خاصني تكون عندي لا سولفابيليتي. الغونطابيليتي هي ملي كنجيري كنديروا لا ميزور ديال الجيرونس ديال في يعني لا فالور اجوتي في لاكتيفيتي. والانترديبوندونس هي ملي كتكون اون انتربريز اوتونوم. نبداو. اذا دوينا على لي زوتي، ملي دوينا على لي زوتي غادي ندويو على اول حاجه اللي هي السي بي سي. السي بي سي بحالو بحال البيلون، حتى هو جزء من البيلون. علاش؟ لان فيه لي برودوي اي لي شارج، ياك؟ لي برودوي و لي شارج. كنجيو لا كلاس 6 ولا كلاس 7، ياك؟ اش كنلقاو لي شارج ديكسبلوطاسيون. هنا شارج ديكسبلوطاسيون اش د ماتيير فورنيتير، صافي حتى كتبقى غادي كتشوف لي شارج ديكسبلوطاسيون، شارج فينونسي وشارج نون كورون. اذا عندنا ديما ليكسبلوطاسيون فينونسي نون كورون. بالنسبه لهادو هنا اش كتلقى؟ الا لقينا هنا الشارج، هنا كنلقاو برودوي، لي برودوي ديكسبلوطاسيون فينونسيير نون كورون، حتى هما نفس الطريقه. نبداو غادي ندويو على الدياغنوستيك اللي كيكون عندنا مهم، الحوايج اللي كيكون عندنا. غادي نخدم على اولا على الروتريتمون، ياك؟ غندوي ثانيا غادي نخرج التي اف ار، وثالثا علاش غندوي نخرج التي اف ار، ياك؟ ثالثا غندوي على كاباسيتي دوطو فينونسمون. واخر حاجه عندنا في هاد الربعه غادي ندوي على الراسيو اي مارج و طو د كرواسونس. هادشي كلشي غنديروه في التمرين غنخرجوه دابا. نبداو على بركه الله. الا جينا هنا قلنا لي روتريتمون عندنا ربعه على لي روتريتمون. عندي دو كادر. اولا ريدوفونس دو كريدي، الريدوفونس دو كريدي بال. الريدوفونس اشنو هو الكريدي بال؟ الكريدي بال هو ملي كنشد شي حاجه وكنكريها، ملي كنكريها كتسمى الريدوفونس دو كريدي بال. هذا الروتريتمون ديالو كي كيدار؟ كنجيو كندير واحد الطابلو اللي هو هكا،
ياك. هنا كيكون عندي لي ليبالي ما عليناش، كتكون ان موان زان. كنشدو في ليكزيرسيس، كنشدو في ليكزيرسيس ليكزيرسيس مثلا بحال هذا ياك. ليكزيرسيس بحال هذا ملي كنشدو كنجي كنقول عندي هاد ليكزيرسيس، كنجي لهنا في لي زانفو ديالي كنشوف كنلقى هنا مثلا ها هي اوتر شارج اكسترن كومبرين هادو لي ريدوفونس كريديبايل، ها هما مثلا 7000 درهم كدرهم مثلا ديال ريدوفونس كريديبايل ياك. هادو غنشدوهم كنشوف لي دوني هما ديما كيعطيونا هادو وهادو باش غنخدمو. اذا هنا ريدوفونس كريديبايل، ريدوفونس كريديبايل، لي ريدوفونس كريديبايل غادي نشدوهم، غنشدو غنمشيو للسي بي سي. السي بي سي يعني هنا اوتر شارج اكسترن، غتقلبوا عليها هادوك اوتر شارج اكسترن. ملي غنشدهم غادي نقول هادو غادي ناخدهم من السي بي سي ياك، وغنقص منهم ريدوفونس كريدي باي. الريدوفونس كريدي باي هما غيقول لك مثلا دون مثلا 900 درهم دو ريدوفونس كريدي باي دي، هذيك غادي تشد هذيك المونطون غتحط هنا هاد السي بي سي، غتمشي تقلب في السي بي سي تلقى اوتر شارج اكسترن غتحطهم هنا، نقص منهم ريدوفونس كريدي باي هو لاصوم اللي عندك. نعتبروا ان هنا عندي مثلا حسب هاد التمرين نيت شحال لقيت عندي 7000 ياك. وهنا غتاخد اوتر شارج اكسترن غتشدهم وتنقصهم، ملي غتنقصهم شنو يعطيوك؟ غيعطيوك اوتر شارج اكسترن ولكن ابخي روتريتمون. الروتريتمون بالضبط شنو هو؟ الروتريتمون هو ملي كتشد سي بي سي وكيكونوا عاطينك الشركه بحال كدير لي الاصلاح، هذاك الاصلاح هما دوك لي دوني اللي كيتزادوك كتشدهم وكدير الاصلاح ديالو. اذا مثلا غتخرج لك واحد لاصوم هنا غتخرج واحد لاصوم هنا، حتى الان متفقين. غادي تجي ملي غتنقص الريديفونس كريدي باي غتمشي للدوطاسيون ديكسبلوطاسيون، غتمشي تقلب عاوتاني دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. ملي غتشد دوطاسيون ديكسبلوطاسيون غتلقاها حتى هي في السي بي سي على حسب باغا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون كتكون مفرقه، خاصك تشدو تجمعها، كتلقى بزاف من انواع تاع الدوطاسيون ديكس وكتشدهم تجمعهم، خاصك تجمعهم وتحطهم هنا ياك. اش غادي دير؟ هذه هي الخطوه اللي جايه، غتشدهم وغتجمعهم، غتجمعهم معاش غادي تجمعهم مع امورتيسمون دي بيان لوي. اشنا هو لامورتيسمون دي بيان لوي؟ لامورتيسمون دي بيان لوي غادي تشوف تما كاينه في السؤال بحال هذوك اللي وريتهم قبيله، غادي يقول لك مثلا هذاك الفييكول اللي كرينا كيدير 25,000 درهم، غادي تشدو وواحد الديوري ديال مثلا ديال 4 سنين غادي تشد. ها هي هنا غتشد المونطون تقسمو على مثلا 4 سنين، الا كتعدي مثلا 4 سنين اكزومبل مثال على حسب تكون 5 سنين 6 سنين على حسب شدك، كتشدهم وكتقسمهم. ملي كتقسمو كتحطو هنا وتحطو هنا عاوتاني بنفس الطريقه ياك. هنايا لاصوم ديال هاد الجوج هادي كتسمى دوطاسيون ديكسبلوطاسيون بعد الاصلاح ابخي روتريتمون. صافي كتشدهم كتلقى عاوتاني واحد لاصوم اللي كتعوضها ديما تعقل. ملي كتلقى ديكسبلوطاسيون كتقول درت ليكسبلوطاسيون اش باقي لي الفينونسي. اذا ولكن الفينونسي اش غتاخد؟ ما تاخدش لي دوطاسيون، غتاخد شارج فينونسي اللي عندك حتى هما فين في السي بي سي نفس الطريقه.
ياك. ملي غتشد شارج فين وتحطهم في السي بي سي، ياك، اش غادي دير؟ غتزيد عليهم انتيري sur charge financière. Les intérêts sur charge financière، les intérêts de charge financière كتحسبهم هكا. كتشد اش شديت؟ كنشد بالضبط، كنشد الريدوفونس كريدي باي، فين حنا خدينا الريدوفونس كريدي باي؟ هو هذا، كتشدو هنا. اش كتنقص منه بالضبط؟ كتنقص منه لامورتيزمون. فين درنا حنا لامورتيزمون؟ لامورتيزمون ها، لامورتيزمون اللي عندنا هنا، ها هي لامورتيزمون، ها هي. كتخرج لك واحد لاصوم هنا، ياك. ملي كتشد شارج فين هذا وهذا، كتشدهم كتجمعهم، اش كيعطيك؟ كيعطيك لي شارج فينونسي ابخي روتريتمون. عطيني شارج ار تي روتريتمون. شي كنلاحظوا ان الحاجه اللي شدينا نقصنا منه سميتو راه هي اللي كتعطينا في الريزولت، لان وقع على الاصلاح. هذا هو البرانسيب. الا حيدنا من ريدوفونس كريدي باي اللي هو الاول، اش باقي لينا؟ اذا هذا هو النيميرو 1. الثاني اللي هو بالضبط نقدر نقولوا هو الترونسفير دي شارج. ترونسفير دو شارج ساهل حتى هو. كتجي كدير طابلو نفس القاعده، كنشدو، كندير، كنمشي للسي بي سي عاوتاني، كناخد ريبريز ديكسبلوطاسيون، ياك ترونسفير دو شارج، ترونسفير. هادي ما كتفهمش كلمات، كتبغيش تفهم دغيا. الا شدينا الريبريز ديكسبلوطاسيون ترونسفير دو شارج، انا باغي ترونسفير دو شارج، غنشدو نقص منو ترونسفير دو شارج، ياك. شديتو نقص منو ترونسفير دو شارج، يعني تساوي شنو؟ الا شدينا الريبريز ديكسبلوطاسيون ترونسفير دو شارج هو كونط فيه جوج، ودرنا الروتريتمون. الا كان مثلا عندي كيدير 100 درهم، كيقول ترونسفير دو شارج كدير غير درهم وحيدناها، يعني هنا حسب لي كونط اش بقى ليا؟ بقات ليا الريبريز ديكسبلوطاسيون، ترونسفير دو شارج مشات. هذا هو سميتو، هذا راه كتاخدو من السي بي سي. وترونسفير دو شارج كيقولك في التمرين ترونسفير دو شارج اي دو، كيقولك دون مثلا 1880 ولا 1930 على حسب ما بغيتي. كيقولك دو ترونسفير دو شارج، كتشدو كتنقصو، ياك. كتشدو وكتنقصو، ملي كتنقصو كتجي كيقولك هما في لابارتي الثانيه ديال التمرين في التكمال اللي كتقرا هذاك السطر كامل. اش كتلقى؟ كتقرا كيقول لك سويفون هذاك الشيء اللي ترانسفير دو شارج اللي خدينا منه داكشي سويفون بواحد الكونط. ها هي غنوريها لك، هي هذه، هي اللي كنشد. ها هو، ياك. كيقول لك ترانسفير دو شارج. لا ماشي بنفس الحاجه. ها هي مثلا هنا شا كيقول ترانسفير دو شارج ديال هاد لاصوم هادي، ولكن لي
ليغور دامبيتاسيون. فيما تلقى امبيتاسيون عرف هو الكونت الثاني اللي غيتنقص منه ترونسفير دو شارج. الامبيتاسيون ديال اش؟ ديال شارج دو بيرسونيل. تقدر تكون اشا دو مارشونديز على حسب اش قالوا لك هنا. هذاك كنشدو ياك، كنجي لهنا كنرجع عاوتاني فين كنت ياك، كنشوف كندير غادي نفس التكمال ديال هنا، كنشدو هنا وكنقول اشنو، كنقول هذاك الكونت اللي لقينا لامبيوتاسيون كنديرو كونت امبيوتي. ماشي بالضبط هاد كونت امبيوتي راه ماشي هي، انا وريتكم هادي كونت امبيوتي خصها تكون، تقدر تكون مثلا قبيل في هذا السؤال لقينا شارج دو بيرسونيل بغيتك تكون اشا دو مارشونديز، ولكن ما تكتبش لي كونت امبيوتي، كتب اشا دو مارشونديز ولا شارج دو بيرسونيل ولا هذا. غتنقص منه شنو؟ غتنقص منه ترونسفير دو شارج ياك. اش يعطيني؟ غادي يعطيني هذا الكونت امبيوتي ياك، ولكن شنو ابخي روتريتمون. صافي هادشي اللي كاين في هاد التالي. المرحله الثالثه هي شارج دو بيرسونيل اكستيريور. شارج دو بيرسونيل اكستيريور بالضبط هو ملي كتكون عندك شركه وكيكون عندك دي زاجون اكستيريور. في الكونطابيليتي ما كنحسبو ما كندخلوش، اذا هنا خصني ندخلو باش نحسب كاع لي شارج وهذا. في الكونطابيليتي هذا هو الفرق. الكونطابيليتي الكونطابيليتي كتعطينا واحد الايداء ايرونونت. علاش؟ لان الكونطابيليتي كتخدم على جوج حوايج. كاينين جوج انواع. يا اما كنخدمها بالنسبه لي زامبو، هي اللي كنقولوا حنا اوغمونطيو لي شارج وننزلو لي برودوي، اولا العكس كنديروا العكس. الا درنا العكس بالنسبه لي زاكسيون، لي زاكسيون كيبغيو داكشي ناد لحد في القلب. عاوتاني كاينه حاجه اخرى عاوتاني هي كتوقع لنا مثلا سوبونسيون ديكسبلوطاسيون. هذاك النوع كيكون انك مثلا لامورتيسمون باش نبين لي زاكسيونير راني امورتيس راني ربحت. الا شديت لامورتيسمون مثلا ديال الفييكول وقسمته على عده سنوات ما كيبانش عندي في البينيفيس كيكون كبير. اما الا شديت دخلت هذيك الفييكول كلها لا صوم ديالها في عام واحد كتنقص لي من البينيفيس. هادو هما الاجراءات اللي كنديرو حنا كنخدمو بهم. ما علينا نرجعوا شارج دو بيرسونيل اكستيريور هي النيميرو 3. شارج اكستيريور ياك. شارج بيرسونيل اكستيريور الناس كنديرو نص طابلو عاوتاني. نفس الطريقه ان موان ياك. اش كندير؟ كنجي للاوتر شارج اكسترن، ولكن هنا فين تحضر ماشي من السي بي سي. علاش ماشي من السي بي سي؟ كتشوف الا خدمتي باوتر شارج اكسترن في ريدوفونس كريديبايل هو الاول وتخدم به، خاصك تاخذ لي ابخي روتريتمون. الا كانت اول مره كتخدم بالشارج هاد اوتر شارج اكسترن تخدم بها اول مره كتاخذو من السي بي سي. ما كان الا كنتي خادم به قبل كتشدو كتعاود هذاك ابخي روتريتمون. الا جينا هنا غادي نقولوا ها هو هنا الشيء خدمنا به. اذا هنا ابخي روتريتمون 1. اذا هنا غنشد اوتر شارج اكسترن ابخي روتريتمون نيميرو 1. اش غندير؟ غنقصو مناش؟ غنقصو من فخي دو بيرسونيل اكستيريور. ها هو هذوك لي فري ديال اللي ما هادو البيرسونيل اللي خارج الشركه كنقصوه من اوتر شارج اكسترن، لان كنكون حاطو انا كنكون لايحو قبل في اوتر شارج اكسترن. بيرسو اكستيريور ياك ولا لا؟ ياك. ملي كنشدو اش كندير؟ كيعطيني اوتر شارج فخي بيرسونيل اكستيريور حتى هو دون ليكزيرسيس. ها هي دون ليكزيرسيس كيتعطى
هنا هادي اوتر شارج اكسترن كتاخدو من روتريتمون ان. شي تقريبا هادشي كامل اللي سميتو كلهم كيتخادو من ليكزارسيس. بيرسون اكس كيقول لك هما شنو كيقول لك دون فري دو بيرسون اكستيريور كوت لا سوم ديال هذاك الشيء. ما عليناش اوتر شارج اكسترن كنديرو اوتر شارج تخرج اوتر شارج اكسترن ابري روتريتمون نيميرو جوج كيخرج ليا هنا. انا زاحم لي التمرين ماشي مشكل، ما عليناش. كنجيو الخطوه الثانيه هو هذاك فريد بيرسونيل اكستيريور غادي غنزيدو علاش غنزيدو شارج دو بيرسونيل. ها هو الكود غندير شارج دو بيرسونيل كناخدو مناش كناخدو من السي بي سي ياك، وغنزيد عليه ياك غنزيد عليها شنو غنزيد عليه فري دو بيرسونيل اكستيريور. هذا هو الساهل فيهم فري دو بيرسونيل اكستيريور. كنديرو تساوي هذا زائد هذا غيعطيني شارج دو بيرسونيل ابخي روتريتمون نفس التون شارج بيرسونيل ابخي روتريتمون. صافي باين. نجيو الرقم 4 نكتبوه هنا احسن. شوف لي شنو كاتب ياك. الرابعه هي شنو هي سيبونسيون ديكسبلوطاسيون. سيبونسيون حتى هي كنديرو لها سيبونسيون ديكسبلوطاسيون. كنشدو طابلو نفس الطريقه ياك. كنجيو هنا اش كنديرو فون دو مارشانديز. غادي ندير واحد السطير صغير مقطع لان هذا في الحساب ما كيتحسبش. كنحطو اش غادي نزيد عليه فونت دو بيان اي سيرفيس. هادو بجوج من السي بي سي وهذا تا هو من السي بي سي كنحطو هنا حيت عندي راني ان و ان موان زاد ديما كنحط مونطون هنا مونطون هنا. غنزيد عليه سيبونسيون ديكسبلوطاسيون غادي يقول لي شحال هما ياك. اش عطيني فونت دو بيان سيرفيس بيان اي سيرفيس ابخي روتريتمون. هادو هما لي روتريتمون بربعه.